سيد كمال شرقي، مرحبا بك، صباح الخير. مرحبا بك. نشكرك على الزيارة للمقر المؤسسة الأوراسية للعلوم والفنون والثقافة، ومقر أيضا لمجلة باتنة أنفو. احنا في كل مرة نستضيف أحد الوجوه البارزة هنا في باتنة، في الرياضة، في الجانب الثقافي، في الجانب السياسي، وأيضا وجوه من المجتمع الباتني. أنت واحد من الضيوف نتاعنا اليوم، اللي راح نتعرضوا لمسيرتك الرياضية باعتبارك لاعب أسبق لكرة القدم. في البداية، كمال، تعطيني أول نبذة عن بدايتك مع عالم كرة القدم، وأنت صغير في ذاك الوقت، واش تقول؟ احنا على كل حال كنا بكري ملي بدينا صغار بدينا نعرفوا كرة القدم، وأنا كنت نسكن، عندي حظ كنت نسكن في قدام ستاد. قدام ستاد السفوحي. كان ذيك الوقت stade municipal. كنا نسكنوا ثما، c'est-à-dire نحضروا نروحوا صغار نتفرجوا les entraînements، les matchs وهذا. كمال هذه بعد الاستقلال ولا قبل؟ قبل الاستقلال. قبل الاستقلال. قبل الاستقلال. الخمسينات، les années cinquante. Non, après. 59. أنا زايد 49. فهمت. كنا نشوفوا، والوقت هذيك كانوا بزاف les terrains vagues. كانوا بزاف les terrains، وحنايا كان عندنا terrain تما في السطا نلعبوا فيه، كنا صغار. من تما بدينا كي الولاد الصغار كلنا نلعبوا في ال terrain، وكان قلت لك عندنا حظ نشوفوا، ماهوش par rapport اخرين يسكنوا بعيد وما يجيوش يشوفوا، حنا كنا نشوفوا حتى l'ASB الوقت هذيك. ومن بعد بدينا في الرياضة، في ال sport، في المدرسة. في المدرسة وين كنا في ال lycée نلعبوا. المدرسة وين المدرسة كنت تقرا فيها الوقت؟ أنا كنت نقرا في أمير عبد القادر. أمير عبد القادر. أمير عبد القادر c'était l'école Justin، بكري يسميوها l'école des indigènes، بعد ولات l'école Justin، بعد ولات أمير عبد القادر. كنا نلعبوا ثما، كنا بدينا نلعبوا ثما، كانت la cour هذيك نتاع جامع نلعبوا فيها. أيوا من بعد كي دينا sixième هذا قعدنا نلعبوا في ال lycée. العمراني. نلعبوا في ال lycée، كنا scolaire، كانوا بكري يديروا championnat scolaire ولا تما. كي ساعدك من هذيك الوقت طلعنا مع les équipes، سنينا، انا سنيت مع ال CAP. طيب كمال، اول موسم ليك وش من عام سنيت، la première licence تاعك، est-ce que minime، cadet، junior؟ Non، انا cadet كنت نلعب غير en scolaire. و junior، ma première licence c'est junior في ال CAP. بديت junior في ال CAP. كيف بديت junior؟ جاو عيطوا لك، شافوك تلعب؟ oui، مع صحاب؟ شافوني نلعب، كان مرحوم ابراهيم في الليل هو اللي جابني. من ال lycée؟ جابني لل CAP. فهمت، كان هذيك الوقت خالي صالح الحمان هو ال président تاع ال CAP. هو جابني. واش العام هذيك كمال؟ c'était en 67. 67. ابراهيم قال لي شافك في ال lycée يعني؟ ايه، شافني في ال lycée وشافني نلعبوا برا، لعبنا inter-quartier. وهذاك الوقت ابراهيم كان لاعب مازال مش مدرب؟ كان يلعب. Inter-quartier لعبنا، درنا واحد tournoi inter-quartier في الصيف، وثم شافونا وعيطوا لي انا تاع ال CAP، جاوبوني. هيا من ثم بديت في ال CAP. Junior ما لعبتش بزاف، لعبت واحد 6 ماتشات لا huit، 6 7 huit matchs. من هذا les huit matchs هذوك ابراهيم لونساني Direct senior. Direct senior. وشكون المدرب؟ هو المدرب ليك تما؟ صغير خلاص، كان هو. هو بعد. كان هو Entraîneur joueur. Joueur، إيه. Joueur senior، entraîneur junior. Entraîneur senior، entraîneur joueur. المدرب اللي كان معك في junior. المدرب اللي كان معايا كان عمي حسين قرداش. عمي حسين قرداش c'était un ancien joueur ثاني، كان وحيد. عمي حسين قرداش هو اللي كان يونتريني فينا. انطلقت مع هذوك les seniors، بقيت. وكما شكون la génération تاعك هذاك الوقت اللي لقيتها معاك en junior، يعني اللي كنت تلعب معاهم؟ En junior هذيك الوقت كان سعيد ميهوبي، كان واحد مرحوم ان شاء الله يقولوا له باشا ابو عبد الله، كان. علي قرناعوت. علي قرناعوت كان il était plus jeune ثاني، c'était هو قل مني. un cadet يلعب en senior. كانوا تقريب pratiquement c'était l'équipe اللي من بعد ولات senior. اللي دارت l'accession. اللي دارت l'accession، c'était هذوك هما صحابنا اللي كنا juniors نلعبوا مع بعضنا. كان قزلان سليم، هذو كانوا شوية اقل منا، mais من بعد طلعوا معنا ولحقوا علينا ومن بعد قلت كمال لعبت واحد les matchs ومن بعد طلعت senior. هكاك طلعت senior. ومن بعد كي طلعت senior كمال، directement titulaire ولا؟ titulaire. وانت صغير هكذاك؟ لعبنا، جربوني في un match amical، عرضونا واد سوف، رحنا لواد سوف لعبنا. premier match تاعك؟ ايه، premier match، وبعد وليت من ثم وليت titulaire، نلعب titulaire، انا صغير نلعب titulaire. premier match تاعك تفكروا كمال؟ اي، ما نتفكروش ال premier match، والله ما نتفكرهم هذوك les matchs، ça fait longtemps. يعني اول مقابله ما بقاتش في الذاكره؟ والله ما بقات لي في الذاكره، parce que كنا احنا ما ننتبهوش للحوايج هذو وكذا. وكمال انا نلعب برك ونبه، ايه. هنا كي طلعت senior، المدرب هو ابراهيم قليل؟ ابراهيم قليل. وحده؟ ايه، وحده، كان ابراهيم قليل وحده. والعام pourtant هو مازال لاعب. ايه، لاعب entraîneur، لعب بزاف entraîneur. على بالك entraîneur joueur، او قعد ابراهيم قليل قعد pratiquement حتى السنه، قعد راح période الالمان ولا من بعد ولا كيف كيف entraîneur joueur، حتى كي طلعنا la première année nationale كان entraîneur joueur مع بنكي نوار، parce que من بعد جا بنكي نوار. Généralement خدم بزاف مع بنكي نوار، c'était بنكي نوار l'entraîneur du cadre. جانا عام رمضاني. رمضاني تاع الحراش؟ رمضاني، اه، كان في برج منايل. اه، جانا عام رمضاني ابراهيم، وجانا كي طلعنا nationale بالوف، mais toujours معاهم ابراهيم. ايوا. اسمه ابراهيم هو l'entraîneur. كمال، donc la génération اللي كانت معاك، طلعت انت وحدك ولا طلعوا معاك ثاني قزلان وجماعه؟ اه، بعد الحق طلعت انا، من بعد الحق السعيد ميهوبي سيدي، الحق ميهوبي، ومن بعد العلي اللي لعب صغير خلاص. علي هو il s'est classé deuxième jeune footballeur الوقت هذيك، علي كرناعوت طلع معنا سيدي. شكون اللي كان ثاني؟ وكمان بالنسبة كي طلعت senior، شكون les joueurs اللي لقيتهم ثم قدامك قبل كي senior؟ اه، لقيت les vieux joueurs. كان سفوحي gardien، لقيت شرفه، بخاخ، وجيت قزولي، ابراهيم. وجيت تقصد ميشو؟ ميشو، إيه. ابراهيم قليل، الوردي مولي، وكل كبار، كل كبار، غير انا في وسطهم صغير. ومن بعد بداو يجيو هذوك les jeunes، ومن بعد لعبنا حتى طلعنا. إيه. ومن بعد حتى l'accession 74 75 ولا 73 74؟ 74 75. حضرت انت l'accession؟ ايه، 74 75، ومن بعد طلعنا 75 76 76 77. كمال، انا في العام تاع الصعود تاعكم 74 75 تاعك كنت حاضر؟ ايه. طيب، قبل العام هذا لعبتوا les années قبل، يعني ثم هزيتوا l'expérience وبديتوا يعني؟ لعبنا يا كانوا des matchs يعني قويين العلم جيج. كانوا قويين. واحد العام غير طحنا، il a fallu qu'on gagne في سوق اهراس، لو كان خسرنا في سوق اهراس كنا نطيحوا. هذاك العام نشفى عليه، داروا علينا envahissement terrain، ربحناهم ليه، داروا علينا envahissement terrain سوق اهراس، داروا من ثم. حكي لي سفوحي. ايه، حكى لك، من ثم ما زدناش لعبنا مع سوق اهراس لليوم. من ثم من بعد زدنا pratiquement une année ولا deux وطلعنا، طلعت l'équipe، c'était l'équipe تاعنا هذيك اللي طلعت فيها اللي شخاب فيها. واش يبقى كان في الذاكرة تاعك يعني عام الصعود؟ يعني العام هذا كان صعيب. كان صعيب عام الصعود، كنا ديمارينا la saison catastrophe، واحد trois ولا quatre matchs ما كان والو. بعد y a eu réunion، درنا la réunion، تفاهمنا، من ثم انطلقنا حتى طلعنا. شكون كان رئيس الفريق؟ كان خويا président. كان خويا طبيب. ربي يرحمه. ايه، خويا هو اللي كان président. الحمان ما كانش؟ اه. الحمان. Si, Dahman, il n'a jamais quitté le Cap. حفا قعد في الكاب، قعد يخدم toujours لتحت، هو toujours c'est un dirigeant خلاص. Mais le président كان خويا، طلعنا وزاد معنا l'année هذيك وزاد معنا l'année حتى la réforme وحبس. D'ailleurs انا même la réforme حبست 27. كيما هذاك الوقت les moyens، واش تحكي لنا les moyens هذاك الوقت؟ ما كانش كيما les moyens تاع اليوم ولا هذو les signatures. ما كانش. حتى يعني حتى ال joueur باش ياكل مليح ولا déplacer مليح ولا يشري يلبس مليح ولا. ما كانش هذيك الوقت، ما كانش. تروح في ال car تلعب dans un stade، ما كان والو، même les douches ما كانش. تخلص تلبس قشك ما يصوتوكش برك تجي مروح. C'était la غالب les moyens ما كانش. كانوا les dirigeants مصواردهم من جيبهم يسلكوا، من جيبهم يمدوا، ما كانش. ونلعبوا حنا عندنا une tenue نلعبوا بها العام، صباط تلعب به عام، و les moyens ما كانش. Bon، يعطيونا une petite prime هكا كي نربحو، وبدات ب5000 شويه. من بعد en national كنا شويه ملاح. بعد la réforme. طلعنا، لا قبل كي طلعنا كانت مليحه، ça va شويه تحسنت عندنا، نروحوا في الطياره، نرقدوا في les hôtels كبار. وتسمى كمان في عام الصعود المدرب قليل ثاني وحده. قليل مع دحمو بن كيموار. مع بن كيموار دار الصعود. طيب كمان كنت تعطينا شويه الشخصيه تاع بن كيموار، على الاقل يعرفوا الجيل هذا، يعني الشخصيه تاعو كيفاش يتعامل معكم انتوما. بن كينوار c'est un ancien footballeur تاع جيجل، c'était un grand joueur الله يرحمه، و entraîna بزاف الكاب. بن كينوار حنا on le considérait comme un père parce que كان اكثر منا ابدا. Et puis c'est un gars اللي يعرف ال football، راه هو كي يعرف واش يعجب. D'ailleurs تنجم تتصل بمقرا يحكي لك عليه parce que كان يتفاهم معاه مالك، يتفاهم معاه بزاف ويحكيو بزاف على البالو. مالك يحكي لي، قال لي لقيتو قوي وقوي صح تاعو، و c'est un entraîneur اللي دائما يتبع ال football، يجيب les livres من فرنسا، يجيب هذاك، يقرا، يتبع، il était à jour، ماهوش كيما هاد les entraîneurs عنده ديبلوم. حتى يعني في discipline، يعني فرض يعني ما كانش يعني. La discipline ويعرف. ما قال les joueurs وقت كبار يعني. يعرف les équipes adverses الكل حافظها، او كي يقول لك هاي كيف دير غير ما تخافش. C'est un bon entraîneur في ال psychologie، في كلش. يعني شوف هذاك c'est un entraîneur لاباس به. طيب كمال، كنت تحكي لنا يعني فرحة الصعود هذيك الوقت، la première accession تاع الكاب nationale، انجاز كبير يعني بالنسبه ل إيه، شكون كان تطلع une seule équipe. تطلع une seule équipe، وكانت ما كانش فيها هذا ال trafic تاع les matchs وهذاك باش تطلع كان يحب لك. ودرنا ولا درنا une bonne saison parce qu'on était un groupe اللي تربينا مع بعضنا، نعرفوا بعضنا، وهذا هو la force تاع ال football تاع بكري. Pourquoi le football تاع بكري كان ناجح؟ نعرفوا بعضنا، on se connaît، كنا نعرفوا بعضنا قبل ما نكونوا في les équipes. هكا على بالك نلعبوا contre بعضنا في les quartiers، نلعبوا contre بعضنا في les quartiers. Bon، les under كي يجوا في لامس عرفنا نلعبوا contre بعضنا، نروحوا لهم من la Verdure، كان ال terrain تاعهم حشيش، يجيونا هنا للسطون، هكا عرفنا بعضنا. كيما كانت ستون تاع وين جامع الصغير، عندهم une équipe كان فيها معاشي les كرابسي وهذاك، حنا منا ستون تاعنا كنت انا، دخينات، الحسن زروال، كانوا même les juniors تاع لا MSPB اللي داو la coupe، les juniors تاع لا MSPB اللي داو la coupe كانوا يجي يلعبوا في ال terrain تاعنا. الخذاري الله يرحمه، تيطاح، رحماني الله يرحمه، زندر، كل. وال quartier تاعنا حنا نسكن انا كلها مسجد، غير انا ويوسف عبد الله. يوسف عبد الله ثاني كان يلعب، لعب معايا في الكاب. يوسف عبد الله، حنا هما برك كاب، الاخرين كلها مسجد. شوف كما اشرت انت هنا النقطه انه بكري les terrains vagues هذو هما اللي خرجوا اللاعبين. هذو هما اللي خرجوا. الان العكس، ما كانش les terrains vagues، نقصوا اللاعبين. ما كانش. مش كبير. بكري، شوف بكري les terrains vagues راهم خرجوا les plus grands joueurs de باتنا، وكل خرجوا من les اندر، les ماشي. قرناوت. كامل كامل كامل. كامل كل والله كل من terrain vague ما كانش. يعني حتى بالنسبة اليوم ما كانش les terrains vagues، راح كان حتى les joueurs ما كانش les terrains vagues، وحنا بكري les terrains حتى la qualité نقصت. ايه، les terrains vagues واش هي؟ c'était des terrains هاك شوف هكا عطير تلعب فيه كيما تاعنا حنا، كان يابس فيه الحجر فيه، ونلعبوا ونطيحوا ما يصير بينا والو كل شيء. Les seuls اللي كانوا gâtés هما la verdure. La verdure لا كان شفت وين راهم بانيا la cité administrative، هذوك الكل، هذيك الكل كانت مروج. مروج صح. يلعبوا ثم هما عندهم ال gazon. كي نروحوا نلعبوا معاهم انا رايحين نلعبوا في ال gazon. وداير كي كنا نروحوا نلعبوا في عين مليله، في عنابه وبجايه، نونترينيو في هذوك، في المروج هذوك. Dernier entraînement نديروه في المرسى باش نوالفوا بال gazon ونروحوا نلعبوا في عنابه. طيب، كيما عام الصعود لعبت المقابلات الكل ولا؟ ما لعبت كلها، لعبت au début ومن بعد شويه، ومن بعد انا كنت نقرا في بليده، كنت نقرا في بليده. تروح تجي. تسمى des fois ما نكونش، وكنت نونتريني في l'USMB، نونتريني مع معوش، نونتريني في l'USMB، كان يونتريني فيهم معوش، mais ومن بعد راح معوش جا احمد عرب. ما سنيتش معاه. ثاني عياو فيا هذيك الوقت، هذاك العام والله ما خلاوني نقرا، كل دام يجيو روح تلعب روح، كل ما درت عامك في البليده ولا؟ عام وروحت، روحت ساعة كنت طالبنا في la nationale، لعبت 2 ans، les 2 ans هذوك قبل la réforme. كيفاش بعد الصعود كمال، كيفاش كانت الفرحة هذيك الوقت يعني؟ فرحه كبيره، فرحه كبيرة bien sûr، فرحه كبيره. اول مرة باتنا عندها فريق يطلع في ال nationale، parce que la MSPB لعبت الاول في ال nationale عام هذاك، ومن بعد هبطوا، ومن بعد لعبت هكاك régional régional régional. حنا كنا اقل من la MSPB، la MSPB كانوا ال régional، حنا كنا honneur. ايه كانت. وكمان من بعدين رحتوا لل nationale، بديتوا تحضروا. حنا ال nationale بدينا. كنتوا شوي خايفين من بدينا نحضروا. Est-ce que الفريق تبدل شوية ولا هو L'équipe اللي طلعت هذيك هي، مازال ما جاش بوطمين؟ بوطمين كان معنا كي طلع. اه، كي طلع كان معكم. اه، كان معنا بوطمين. بوطمين جا عسكري، جا عسكري قاعد معنا، قاعد معنا، لعب معنا، قاعد هنا، طلعنا مع بعض. Le cinq بالي كاين واحد اخر avant-centre وخينا، شكون؟ اه، كان عندنا هو وكان عندنا ملاوي الله يرحمه. ملاوي. ملاوي c'était un arrière. مش هذاك هو؟ اه، c'était un arrière. ايه، ملاوي الله يرحمه c'était un arrière. هو من خنشله؟ ايه، هو من قيس. اه، قيس. ايه، ملاوي الله يرحمه. كانوا غير زوج هذو، باقي كلها تباتنا. هذا هما، الباقي كلهم من. وديما المدرب بن كينوار وقليل ولا راح بن كينوار؟ اه، بعد ال nationale راح بن كينوار، بقى ابراهيم تزونا بالوف. ايوا، هذه في العام الاول. يوغوسلافي، mais مع ابراهيم، ومن بعد قعد ابراهيم. وكيفاش العام الاول تاعكم؟ جات هنا JSK، الامسيه، بداو يجيو الفرق. بداو يجيو الفرق، وحنا كانت عندنا فرقه مليحه، surtout ال physique، les joueurs تاعنا كانوا قويين في ال physique. ابراهيم مليح في ال physique، اللي مليح في ال physique، و les joueurs تاعنا كانوا صحاح الله يبارك، ونلعبوا قويين، ما عندناش يعني هذاك مشكل. Bon, on était un peu fragile في الخارج، à l'extérieur on était un peu fragile، mais quand même هنا في باتنا ما كناش نخسر، ما نخسروش، وكملنا مليح. La première année كملنا sixième، quelque chose comme ça. La deuxième année كان meilleure saison تاعكم. ايه، la deuxième année كيف كيف، كملنا ثاني شوية sixième ولا quelque chose comme ça. ثاني عندنا ملاح، عندنا ملاح. وهنا بالو كمل معكم العام ولا ما جا؟ عام وراح. والعام الثاني تاع ال nationale شكون؟ ابراهيم. ورمضاني كنت جا بعد؟ اه، رمضاني كنا في رمضاني جا قبل l'accession. اه، رمضاني قبل. ايه، رمضاني جانا قبل l'accession، خدمنا معاه العام هذاك، هذاك هو العام اللي غير به طحنا، والعام الجاي طلعنا. ايه، العام الجاي طلعنا. هذاك رمضاني، من بعد رمضاني كي راح من عندنا بداتو بسكره. ايوا. Parce que بكري c'était la jeunesse et des sports اللي تزهم. Les كل كادر تاعها ايه. ال ministère هذاك ابراهيم رمضاني جانا من ال ministère، كيما بالور جابوه جانا من ال ministère، مش حنا اللي هما اللي يدزوهم. وكمال انت لعبت قلت لي عامين وحبست.